وهب لي الثبات ونيل المقاصد قبل الفوات. إلهي أعني وهب لي الثبات ونيل المقاصد قبل الفوات. وإني لأدرك قصص الحياة. إلهي أعني في موكب مهيب يليق بمن بذل حياته لكتاب الله عز وجل، استقبل القائمون على معرض القرآن الكريم بالمدينة المنورة الزائرة نسيم أختر، التي قدمت من باكستان حاملة الجزء الأول من مصحف فريد نسجته بيديها على مدار 32 عاما. جاءت اليوم لتقدم هذا العمل الجليل وقفا لمعرض القرآن الكريم الذي يعنى بكل ما يخص القرآن الكريم تاريخا وتعليما وتدبرا. إلهي أعني وهب لي الثبات بين المقاصد قبل الفوات. ها هي النسخة التي استغرقت 32 عاما تحفظ في المعرض بجوار المسجد النبوي مع مجموعة من المصاحف والمخطوطات النادرة التي يطلع عليها آلاف الزوار من شتى بقاع العالم، ويتأملوا كيف حفظ الله لنا هذا الكتاب العظيم من خلال أجيال وهبوا حياتهم لهذا الكتاب الخالد فتشرفوا به وكان لهم ذخرا في الدنيا والآخرة. कोई आपके सामने जिन्होंने तजर्बा किया है, जिन्होंने कुरान करीम को तदब्बुर के साथ लिखा है, पढ़ा है, ये उनके कमेंट हैं। वो कह रही हैं कि कुरान करीम सारे का सारा तौहीद है। ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. وعرض القرآن الكريم أسلوب جديد للتعريف بكتاب الله.